بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا يا جماعة. الحزام دايما طول ما انت ماشي في الجيب، طبعا كيكي ومعظم وكل الجيب، طول ما انت ماشي عمال يعمل اصوات اللي هي تن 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 لما فلق دماغنا. ماشي، فطول ما انت ماشي نفس القصة. ففي حلول عملوها للموضوع ده، ان هي بيجيب البتاعة الصغيرة، القطعة الحديد دي، ويحطها بتمنع الصوت بتاع الحزام. ماشي. فبرضو عايزك تتأكد اهو ان احنا طول ما احنا ماشيين ان الصوت عمال شغال. مش بس هو اما بتبطأ شوية بيبقى سرعته قليل، بيبقى صوته قليل شوية، بس هو مزعج جدا في الجيب، بالاخص ان هو ما بيبطلش خالص، يبطل حاجة بسيطة ويرجع يشتغل تاني زي ما انت سامع كده. ماشي. فطبعا عمليه مزعجه قوي. يا اما تحط الحزام، واحنا هنا يعني في مصر مش بتحط حزام قوي الا لما المرور هيقول وهيفرض علينا هنحط، ما قالش مش هنحط. ماشي. فانا ماشي اهو بوري لك ان احنا الحزام عامل صوت جامد جدا وما بيبطلش طول، حتى لو انت فين مسافر ساعه ساعتين ثلاثه ما بيبطلش. فانا هقول لك على طريقه. احنا قادرين نشتري القطعه اللي هي الصغيره اللي بتتحط في الحزام وتمنع الصوت، بس ليه اشتري قطعه؟ ماشي. وانا عندي اصلا سوفت وير في العربيه وكل موجود الطريقه، ومعظمنا مش عارفينه او كلنا مش عارفينه. ليه اشتري القطعه وانا عندي قادر امنعه من السوفت وير بتاع العربيه؟ ماشي. فانا هقول لك على الطريقه اللي تمنع بيها صوت الحزام في العربيه. ماشي. هبتدي انا هقف كمان شويه وابتدي، عشان لازم تقف وتبتدي تعملها. فانا هعملها لك واجربها لك وهتشوفها على الطبيعه، واتمنى ان انتوا تعرفوا تطبقوها. هي سهله مش صعبه على عربيتك عشان تمنع الصوت. وقت ما تحب تفكه تاني فكه تاني عادي، مفيش اي مشكله، بنفس الطريقه. يعني تكرر الطريقه يتفك، تكرر الطريقه تمنع الصوت. ماشي. هبتدي اجربها لك. بص يا جماعه، هبتدي حطيت الحزام اهوت. ماشي. والعربيه مقفوله اهيت خالص على البي، مفيش اي حاجه دايره. ماشي. خلاص يا جماعه، انا حطيت الحزام اهوت. ماشي. والعربيه مقفوله على الوضع المقفول. ماشي تمام. بتاكد بس عشان دي مهمه، لازم تعمل الحاجات دي قبلها. خلاص. وهبتدي. خلاص اوكي. هبتدي اول حاجه هعملها ان انا اشيل، امسك تصورها لدي كده. ايوه. هبتدي انا قافل الكونتاك اهوت مقفول، صور هنا. انا قافل الكونتاك اهو. هبتدي افتح الكونتاك، ما ادورش اللي هي التكتين. ماشي. لغايه لما الكونتاك يدي المؤشرات فوق اهي زي كانك هتدور. هبتدي استنى لمبه الحزام طفت ودي هتطفي. ماشي. وكل الاشارات هتخلص او الحاجات هتخلص اهي، هتطفي اهي، طفت خلاص. ماشي. هبتدي اعمل ايه بقى كده؟ الوضع ستيبل في العربيه خلاص، خلصت، مفيش اي حاجه هتتم والكونتاك مفتوح. ماشي. صور على دي. هبتدي اشيل هنا ادي واحد كده، واحد ماشي كده، اتنين ماشي كده، تلاتة خلاص. وابتدي انا خلصت التلاتة اهوت، لا سوري التالتة اللي هي شيل كده واحط كده، دي التالتة تمت. هبتدي اقفل الكونتاك كده. خلاص قفلت الكونتاك كده. ماشي. هبتدي اشيل الحزام من هنا. خلاص. وابتدي ايه؟ ادور العربية. هبتدي ادور العربية كده. ماشي. وابتدي امشي بالعربية عشان اجرب واشوف ايه اللي حصل. خلاص يا جماعة، بدأت دورت العربية اهوت، وهبتدي انقل وامشي عادي. ماشي. وابتدي اراقب اشوف صوت الحزام. على فكرة ممكن ما تعملهاش من اول مرة، تعملها من تاني مرة، ساعات بتحصل، ممكن تكون غلطت في حاجة، عملت حاجة. ماشي. هبتدي اشوف الحزام هيصفر ولا لا. لو مش كده ممكن تكررها مرة تانية، مفيش مشكلة خالص. ماشي. لحد دلوقتي هي بتزمرش من اولها على فكرة، بتزمر قبل اول ما تمشي اسرع شوية. ماشي. هي لحد دلوقتي مفيش صوت.
ماشي. سيبك من اشارة الحزام موجودة دي عادي، ما تشغلش بالك بيها. ماشي. وخلي بالك انا شايل الحزام، يعني لحد دلوقتي انا شايل الحزام وماشي من غير حزام اهوت. الحزام اهوت ماشي مفكوك، ده لزيادة التأكيد. وابتدي اسرع برضو العربية كده ماشي، اشوف الصوت هيطلع ولا لا. لو مش كده اروح جاي مكررها تاني. بأكد عليك تحط الحزام والكونتاك مقفول. خلاص الكونتاك مقفول، بعد كده افتح والحزام راكب، افتح الكونتاك مرتين، اللي هي اول تكه وتاني تكه ماشي. بعدها اشيل الحزام واحطه 3 مرات. بعد ال3 مرات اقفل الكونتاك. خلاص يبقى لازم اقفل الكونتاك بعد ال3 مرات. قفلت الكونتاك ابتدي اشيل الحزام وادور العربيه واشوف الصوت، هتلاقيه اختفى ان شاء الله باذن الله. ماشي. ده احنا ماشيين برضه اهوت عشان تجرب وتشوف. دي حاجه هتريحك يعني، معلش. وما يبقاش الاوبشن في العربيه موجود بس محدش عارفها. انا بقولها يعني لله برضه ولعلم الناس او الناس تعرف. وما يبقاش عندي الاوبشن موجوده واروح اشتري قطعه احطها في الحزام. طب ليه؟ ايه المشكله؟ طب ما انا اعمل حزام. ولسه في سوفت وير تاني هقول لكم عليه الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. ماشي. انا لحد دلوقتي مسرع اهوت ولسه ما فيش صوت لحد دلوقتي، الله اعلم هتعمل ولا لا. بس لو انا اعملها صح ال3 تكات صح ماشي خلاص مش هتعمل حاجه ماشي. ما يبقاش السوفت وير موجود وانا اروح اشتري قطعه والاوبشن في العربيه. نفس الموضوع الفيديو الجاي هعلمك حاجه تحفه جدا جدا جدا، اخليك تكشف على عربيتك كلها من العربيه نفسها بدون اي جهاز كمبيوتر. يعني انت تروح للي عنده الكمبيوتر بيكشف على العربيه، تقول له كود العطل كذا اهوت والعربيه فيها عطل كذا، عشان محدش يضحك عليك ولا يشتغلك. هتقول له العربيه بتاعتي فيها عطل كذا صلحهولي. ايه اللي عرفك؟ قول له انا متاكد، وخليك تعمل الطريقه. فعرفك ازاي تكشف على العربيه. ادي صوت الحزام اهو مفيش خالص ماشي. يبقى كده عملت ايه؟ ديسيبل للحزام. خلاص. وادي الحزام محطوط اهوت يا سيدي، مش محطوط اصلا ماشي. وادي الحزام اهوت ماشي. وادي تابلو العربيه. ومشيت مده كبيره عشان طويله عشان اتعمد يعني تتاكد يعني. يبقى انت كده عملت ديسيبل لصوت الحزام ومفيش تن خالص دي خلاص. وعايز ترجعها تكرر نفس العمليه تقوم ترجع ماشي. نمشي برضو شويه معلش كمان طولت عليكم عشان بس تتاكد وتبقى عارف ان عربيتك فيها امكانيات وفي حاجات فيها وفي امكانيات اكبر جميله جدا هتعجبك جدا. الفيديوهات اللي جايه هتعجبك جدا جدا فوق الوصف. هخليك تكشف على العربيه كامل بدون من غير ما اي حد يتدخل. انت تبقى باشا قاعد عربيتك عارف فيها ايه وكل حاجه فيها ماشي. اهو مفيش اي صوت حزام، وانا جربت لكم في الاول صوت الحزام كان مزعج وشغال ما بيبطلش. دلوقتي انت ماشي اهوت ماشي. احنا كده يعني عدينا المده القانونيه اللي هي تعمل صوت الحزام اللي هي ترن فيه. انا بشك ان هي بترن الحزام بعد ما قفل اللوك، واللوك اتقفل اهو خلاص ما بقاش مفتوح وانا ماشي قفلت اللوك. بتبتدي تشغل بقى صوت الحزام ان هي بقى عرفت ان اللوك اتقفل والعربيه خلاص مسافره او ماشيه على الطريق خلاص، فيبتدي يصفر لك الحزام. فانا شايف صوت الحزام خلاص اختفى. عمليه سهله جدا ما فيهاش اي فن ولا اي حاجه. ويا رب الفيديو يعجبكم ان شاء الله ماشي. واتمنى يعني كله بيشوف الفيديو، يعني الفيديو عامل فيو عالي جدا جدا جدا. فارجوكم الاشتراك في القناه عشان صدقوني هعمل لكم حاجات جميله جدا هي مفيده ليك والله وليا ولكل الناس. بس هتعجبك حقيقي، هيفوتك الفيديو اللي جاي. اشترك في القناه عشان لما يجي الفيديو اما انزله يبعت لك اشعار وتبتدي تعرف ان في فيديو جه. لان حقيقي هخليك تكشف على عربيتك باشا من غير اي حاجه خالص، ولا هتروح لبتاع كمبيوتر ولا الكلام ده على فكره. واللي بعده هخليك تشيل العطل ازاي. العطل اللي هو بيبقى وهمي تروح لواحد يطفيه لك بالكمبيوتر ويقول لك 300 جنيه و500 جنيه وكلام من ده، لا اخليك تطفيه برضه. فما تشغلش بالك. مش هتروح لبتاع الكمبيوتر الا لا مش هتروح له، هتروح لواحد يصلح لك العطل، لان انت ما ينفعش تطفي العطل وهو حقيقي
يبقى انا بطفيه كلمبه لكن العطل موجود. لا انا خليك تطفي العطل الوهمي اللي العربيه هنجت بقى فادت عطل كذا، ادت اسمها ايه دي، الصفرة يا رب، تشيك انجن، ادت اي عطل اي كلام من ده وهمي، هخليك تطفيه كله. ماشي، فصدقني هيعجبك. فرجاء الاشتراك في القناه، مش محصله قناه حمو بيكا حتى وده ما يرضيكوش يعني، ده علم والتاني اونطه. وشكرا لكم الف الف شكر. ادي ما زالت ماشي اهوت، مفيش اي صوت للحزام. ماشي، اخر خطوه دي همشي حبه صغيره بس كده عشان تتاكد. وادي برضو الحزام مش راكب ولا اللي هنا راكب. ماشي، هنمشي، دي اخر مرحله هنمشي فيها خلاص. احنا ماشيين اهوت، كل شويه تقابلني عربيه تقف ولا هتركن ولا هتعمل. ده في النادي بتاع سموحه معلش، فهو نظامه كده بقى. ماشي، بس انا عايز امشي لكم حبه اسرع شويه. خلاص ادي احنا اهوت ماشي، بس خلاص هي اتعمل الديسيبل خلاص، بتبان من اول ما تمشي بالعربيه. انا بقول ليه كده، انا مش شاكك في حاجتي، لا انا بقول لك عشان انت ما تقلقش، اما تعملها اول مره وما عملتش معاك او ما عدتش الثلاثه صح، اعملها تاني، كررها تاني، ولا تشغل بالك باي حاجه ولا فيها اي ضرر لاي حاجه. عايز ترجعها تفتحها بتتفتح، تكرر نفس العمليه دي. احنا ماشيين ما فيش اي صوت حزام خالص. ومتشكرين لكم يا جماعه، ويا رب الفيديو يعجبكم ان شاء الله.